السلام عليكم. ازيك يا صاحبي؟ عامل ايه؟ انا عارفك مشغول اليومين دول، مشغول جامد، مشغول عمال تفكر وتسأل نفسك. شايف يا صاحبي الناس اللي عايشة؟ شايف الفلوس والعربيات واللبس والمنجعة والقبعة؟ عالم مرتاح يابا. وفي ناس تانية تقولك بس انت مش واخد بالك من الناس البسيطة اللي بيتبسطوا من اقل حاجة. يعني الناس دي عايشين يوم بيومه وراضيين والدنيا حلوة، ويعني ما عندهمش الهموم اللي عندنا عشان احنا عندنا حاجات كتير وبتاع. المشكلة ان ده مصدق ان انت سعيد وما عندكش اي هموم ومرتاح كويس والله العيشة الرغدة المبسوطة دي حاجة سهلة ويعني جاية بسهولة والتاني متخيل ان انت ما وراكش اي حاجة خالص، وعشان انت بسيط وسهل وما عندكش حاجة من امور الدنيا يعني فانت مش عاتل هم حاجة. يعني سبحان الله، لا ده صح ولا ده صح. يعني والله فمعلش، يعني معلش ليا وليك ومعلش كلنا، معلش يعني ماشي. سبحان الله، يعني ما حدش مرتاح، والله ما حدش مرتاح. بس يعني بس هتفرج لما تعرف ان السعادة الحقيقية في الدنيا وفي الآخرة مش في اللي احنا شايفينه. السعادة الحقيقية في الدنيا وفي الآخرة في اللي احنا مش شايفينه. ربنا سبحانه وتعالى لما وصف المفلحين اللي هم الناس اللي نجحت دنيا واخره قال عنهم في اول سورة البقرة انهم المتقين. المتقين دول اول صفاتهم الذين يؤمنون بالغيب. يؤمنون بالغيب يعني مصدقين في اللي هم مش شايفينه. الناس دي بس هي اللي عرفت ان قيمة الدنيا اللي احنا فيها دي صفر. الدنيا قيمتها صفر ومزيفة زي السعادة اللي فيها. صدق في كلام ربنا سبحانه وتعالى كله، وصدق في اللي انت مش شايفه، تسعد دنيا واخرة. سهلة والله. سلام.